ربنا بنبوة أشعيا بيقلنا كلمة حساسة، بيقلنا طوبى للبار. okay؟ بيحط نقطة، طوبى للبار. شو بيكمل حد منا؟ بيقول لأنه سيحيا حسب الإيمان. سيحيا، يعني ما معكم أبدا عذر تقولوا إنه أنا عم فكر. لا، يسوع حتم عليكم من خلال النبي أشعيا إنك أنت رح بتعيش هاي القداسة، رح بتعيش هيدي النعمة، رح تنتصر، لأن الرب يسوع المسيح معك. شو السبب؟ لأنه ربنا يسوع المسيح أخذ قرار إنه يجعلك قائد، يجعلك قائد، يجعلك إنسان محرر لهيدي الطبيعة اللي فينا الضعيفة. فلذلك تقبروني اليوم أنا وياكم بدنا نعرف إنه ربنا بيمنحنا الحياة حتى نعيشها نحن مليانة بالسلام والنعمة، مليانة بالسلام والنعمة. والأكثر من هيك إنه هيدي الحياة بدنا نعيشها على أساس الثقة بالله، والثقة المطلقة مش بالسؤال.